نعاون سيدي، درت لي واحد الدوده، بعثوا لي كاع les stories تاع les influenceuses اللي بارطاجيو تاع يولو. اي سيدي، دخلت نقرا على c'est quoi ça يولو. دخلت نشوف، شفت بلي عندهم الحل المناسب les fruits اللي داروا لي الجلطة في راسي في الكوزينه. Du coup je vais voir. كنت حابة نروح هاد السمانه، mais والله j'ai pas eu le temps. Je crois début de semaine prochaine ان شاء الله، باذن الله نروح نشوف. Déjà كان تعرفوا وين يتباعوا قولوا لي، parce que ما عندهمش حانوت apparemment. Donc قولوا لي، عطوني des adresses ونقدر نلقاهم. ولازم لي تاني نلقى un modèle يمشي مع الكوزينه، parce que عملكم بلي الكوزينة تاعي نص marron نص بيج، والبيبان gris، plan de travail تاني gris ب noir ب blanc، المهم خلوطه. انا حبيت لي يلصقوا يكونوا يتماشاو مع كامل هاد les couleurs. Donc je vais voir, je vais choisir un modèle، نتوما تخيروا معايا موديل. وبديت نشوف ال inspiration للكوزينه، vu que راح ندير لها changement. Donc دخلت ال Pinterest وبديت نحاول على ال inspiration تاع الكوزينه. انا حابة je garde داك le côté vintage تاع الكوزينه. Donc لازمني نشري ال déco، لازم نروح نشري طابله، لازمني نشري دوك اللي يلصقوا، لازم نشري بزاف بزاف عفايس. ما راح تخيروا معايا هادوما كامل. Donc طابله، tapis، لازمني tapis تانيك beaucoup plus. Donc هاد العفايس كامل نتوما راح تخيروهم معايا، ديروهم مليح في بالكم parce que c'est très important. وراح تخيروا معايا les couleurs تاع الاخر، و je vais vous donner mon avis sincère، parce que انا لحد الان مازال ما تستيتهم، ما نقدرش نقول لكم ولا ملاح ولا لا لا، mais d'après ce que j'ai vu, ils sont bien. Donc كي نتستيهم وين ساداتي بارطاجي معاكم mon avis sincère. صح حتشوفوا الكوزينة de A à Z راح نبدلها معاكم، حصلوا بيا، دبروا راسكم. حبيت تانيك tapis الكوزينة يكون تانيك vintage. حبيت ندير des étagères. لازم تقولوا لي وين نقدر نلقى des étagères شابين، ولا نخدم مع عند menuisier، ولا حبيت ندير des plantes. Vraiment j'ai un style في راسي، من بعد نبارطاجيه معاكم، نبارطاجي لكم هكا ال mood board تاع راني دايراتو في راسي، وقولوا لي وين نقدر نلقى هذوك العفايس. راني حابة نعلق هكا المغارف، vraiment style تاع بكري. So excited. يما واحد الراحة والاستجمام، ما كيقولوا، ولا الاستحمام، استجمام ماشي استحمام بعدا. Quand même, en tout cas بدلت بلاصة parce que c'est bon، كملت skin care تاعي. شوفوا les cernes تاعي كيفاش راهم catastrophe. المهم لازمني نرتاح ونريح. Donc نسيت عليكم، جيت تكيت وطمعت ونسيت بلي لازم ندير tisane، parce que راني حابة نشرب حاجة سخونه. المهم والاهم، اواني ساداتي، pour هاد la question، شوفوا، c'est très important، تبعوني مليح، تبعوني مليح شحال نقول لكم. C'est très important d'avoir un fond de teint. نقدر نعطي لكم la marque تاع ال fond de teint تاعي اللي نستعملو، ونقدر نعطي لكم des marques تاع fond de teint، اكبر fond de teint واغلى fond de teint واحسن fond de teint في العالم. هي skin care تاعك jamais ما راح يبان عليك هذاك ال fond de teint، دائما يخرج لك كيكي ولو كانت تستعملي احسن الماركات. علاش؟ Parce que skin care والاخر تاع la peau تاعك وحدها، la routine elle est très très importante. لازم تهلي ب la peau تاعك، لازم تيدغاتيها، لازم تكون متغديه bien la peau تاعك باش الميك اب يجي عليها مليح. وممكن تستعملي un make-up رخيص يبان bien. Donc السؤال اللي دائما يتنطرح لي هكذا باش ما نغلطش في الهضره، باش نحي شعر في وجهي. اوين سيدتي، انا ما نحيش شعر في وجهي. شغ يا ربي سيد خطره زوج، mais sinon jamais. En fait شوفوا، لازم تفهموا عفسه، ما تعقدوش. شوفوا، ما تتعقدوش من les réseaux sociaux. راكم تشوفوا فيهم is not 100% real, genre vraiment. لازمكم تقتنعوا بهذه الفكره. الناس كاع عندهم شعر في وجههم، والناس كاع عندنا les taches، وكاع عندنا les défauts. تشوفوا مليح في la peau، التليفون des fois يحقر. كاين اللي صح la peau تاعهم elle est vraiment excellente، كاين اللي صح ينحوا les poils من وجههم. Mais اقتنعوا، اذا ما عندكمش شعر بزاف في وجهكم ما تكومبليكسوش منه. انا عندي شوية شعر mais normal، متعايشه معاهم، متقبلاتو. علاش نقعد نخلط في وجهي؟ Plus important que نلتها ب la peau تاعي، le reste je m'en fous.